مرحبا بكم مع حكيمة بلاسيما. كيما راكم تشوفوا المقادير، درت le zeste de citron، مبشور الليمون، ودرت شوية تاع الملح قرصه، وني حناخذ 125 غرام تاع la margarine، وناخذ 3 صفار تاع البيض، وعندي كاس تاع السكر، يعني ما كملناش الكيل تاع 220 سكر ناعم، ومغرفه تاع القهوة تاع la vanille. وانا هنا نحا هاد الفم مشوك، راني حنخلط له شوية لوز رحيت مع الكاوكاو، وانا حندير paquet تاع la levure ونطمو ب la farine. في الاخر انا هنا نبدا نطلع sucre glace مع 125 غرام تاع la margarine. ال blanc d'œuf نقصو، نكملو نطلعو كلش بال batteur. كيما راكم تشوفوا هنا راني بديت ندير بال batteur و la margarine، باش نقول لكم تجبدوها من قبل باش تكون لنا ramollie وتجينا سهلة في الخدمة. راني حندير هذيك المغرفه تاع la vanille. شوفوا انا هنا حمصت هذاك اللوز مع هذاك الكاوكاو ورحيتهم، خلطت لوز وكاوكاو. كيما راكم تشوفوا انا هنا نستعمل غير بالمغرفه، ندخلو هذاك اللوز مع هذاك الكاوكاو. حنستعمل الكاس الاولاني تاع 220 وندير ال paquet تاع la levure تاعي. انا زدنا الكاس تاع 220، بسم الله. وهنا راني نطم باليد، يعني لازم نبداو نخدمو بيدينا. كيما راكم تشوفوا راني بديت ندير الكاس الثالث غير بشوية، بسم الله. كيما راكم تشوفوا حنا la pâte تاعنا نطمت، هذا هو القوام اللي راني حباتو، وخلوه يرتاح باش نبداو نديرو في ال four مشوك ان شاء الله. شوفوا بسم الله، انا هنا خديت يعني عيني هي ميزاني، ما نديروهم كبار بزاف ما نديروهم صغار، يعني بهذا الشكل. شوفوا انا les fruits confits تاعي في الفم شوك ديما نديرهم، نزقمهم ونديرهم قبل، يعني ما كاين اللي حتى يطيبوا باش يديروا، انا نحب نطيبهم مع les fruits confits. كيما راكم تشوفوا رانا نكملوا في الفم شوك تاعنا. وقتكم ديما نقطروا البيض، نديروا بهاد الطريقة، يعني ندخلوا له مليح هذاك اللوز مع داك الكاوكاو. شتو نديرو هذيك الثقبه نديروه في les caissettes، يعني بهذا الشكل نزكموه مليح. انا هنا كملتو، راني حندخلو على درجه حرارة 160، والفوق كيما تعرفوا تشعلوه ديما 20 دقيقة حتى 25 دقيقة من قبل. وراني حان على بركة الله نشد الفوم مشوك تاعي وندخلوه للفوق. الفول مشوك تاعنا بعد ما خرجناه وانا بدينا نعسلو فيه، وانا هنا هو سخون بسم الله، وانا راني نعسل فيه. كما راكم تشوفوا مازلنا نعسلو فيه، وبعد ما يبرد نوروه لكم في طبق التقديم. كما راكم تشوفوا مازلنا نعسلو فيه، وان شاء الله بعد ما يعني يبرد نوريه لكم في طبق التقديم. عفوا مشوك تاع نهار اليوم اللي حضرتو معاكم، نقول لك زدنا عسلناه. شوفوا الله يبارك كيفاش يعني جانا، واني حاب بسم الله نقسم وحده معاكم وتشوفوا يعني جاني الله يبارك. وهذا فم مشوك نقول لك انا ديما يعني نقول لكم ديروه خفيف بالبزاف، ويجينا على بالكم يجينا بنه، وكل ما يزيد يقعد يزيد يجي بنه كبيرة فيه. هذا هو فم مشوك تاع نهار اليوم، نقول لكم غير ديروه العائلة تاعكم ولا درتوه ان شاء الله للعيد تاعكم تاكلوه بالصحة. وما بقى لي غير نقول لكم ديما صحة في سحوركم وفي امان الله.